السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، تحية لكم وتحية لجميع المشتركين ومتابعين قناة تاع السيمو داير. كيتجدد اللقاء بنا من جديد، وفي هذه الظرفية اللي كتعيشها الدولة ديالنا بسبب الفاجعة نتاع الزلزال اللي ضربت المنطقة نتاع مراكش والنواحي في الحوز وداكشي. ومن جديد كنجددوا التعازي ديالنا للأسر نتاع الضحايا والعائلات ديالهم، الله يرزقهم الصبر، الله يرزقهم الصبر والسلوان، وعزاؤنا واحد، لانه جميعنا المغاربة الحمد لله. كما كنشوفوا لازلنا كنشوفوا المغاربة عبروا على الوطنية ديالهم، عبروا على التلاحم ديالهم، عبروا على الشجاعة ديالهم. اي حاجة قلناها في حق المغاربة والا غادي نكونوا قللنا في حقهم، لانه كل شيء واضح وباين، لأنه الصور الفيديوهات معبرة تدل على جميع الصفات الحميدة اللي كيمتازوا بها المغاربة. كما شفتوا الإخوان، كنا من الأوائل اللي انتقلنا يوم السبت وعينا المجهودات نتاع السلطات، سواء الوقاية المدنية، قوات مساعدة، درك ملكي، الجيش كذلك، كل شيء مجند من أجل إنقاذ هذوك الضحايا اللي لا زالوا تحت الأنقاض، وكل مجند باش يعطي كل ما في جهده. كذلك شفنا حتى المواطنين عاديين دايرين مجهودات جبارة باش يقدموا يد المساعدة، سواء عن طريق المواد الغذائية، سواء عن طريق مد يد المساعدة للمسؤولين باش يعاونوهم باش يحفروا على دوك الناس اللي مازال مفقودين تحت الأطربة باش يجبدوهم. تبارك الله داكشي اللي شفناه داكشي كثير، والحمد لله. اي واحد قام بشي عملية راه عنده اجر كبير عند الله. اي شخص قام بشي عملية، سواء ساهم بالمساعدات، سواء ماليه، سواء معنوية، سواء اي حاجة قام بها شي، الا كانت عنده الرغبة انه بيساعد وما وفقوش الله، انه ما كتبليش الله سميتو، راه تبت ليه الاجر ديالو، لانه النية ابلغ من العمل. الحمد لله الاخوان، داكشي اللي كتبنا عليه الله، اللي قدرنا عليه الله، راه عاونا به. انا عندي ملاحظة بالنسبة لي، انا ما كندويش على واحد اخر، لانه اي واحد دار شي بادره او صورها او داكشي شغلو اسيدي، دير عاون الناس وصورهم. انا كنعاود نقولها، الا انه انا بخصوص الحالة ديالي انايا ما بغيتش نصور، لانه هاد الظرفية، هاد الفاجعة ما بغيتش نصور. ماشي هذا العيد، ماشي مثلا هذا قفة رمضانيه او عيد الاضحى او شيء من هذا القبيل. هذه فاجعة، داكشي اللي درناه بيننا وبين اللي خلقنا، الله يثبت الاجر. ولكن ما كنلومش شي واحد دار شي بادره وما صوراش، لا بالعكس، اللي دار شي حاجة الله يسهل عليه. انا عندي ملاحظة الاخوان، واللي ما قبلتهاش وما غاديش نقبلها. بانوا شي اشخاص، شي ناس الله يسامح لهم والله يهديهم، كيخرجوا بفيديوهات وكيتفوهوا بشي كلام وهما ما عندهمش دراية بالوقائع، ما عندهم حتى شي دراية بالوقائع. واش واحد السيدة خارجه كتقول لك اش دارت لنا هاد الحكومة، اش داروا لنا هاد السلطات، اش دارت لنا الدولة، اش هذا اش هذا. والله يا اختي الله، الله يا اختي الله، وحتى الا ما راعيتيش وما حشمتيش، دخلي اليوتيوب شوفوا الناس شنو دايرين، دخلي القنوات اجنبية، هادو قنوات اجنبية ماشي قنوات خارج ارض الوطن كاع، باش ندرجوا معاك قنوات على برا، ونوهوا بالمجهودات الجبارة اللي كتقوم بها الدولة. انا كنت نهار السبت طلعت للجبل، راكم شفتوا الفيديو فين درتو، نهار السبت طلعت للجبل، كنت من الاوائل اللي مباشرة من بعد الزلزال، كان زلزال الجمعة بالليل، انا السبت طلعت للجبل، مشيت فوق الدراجة النارية ديالي وشفت، اقسم بالله الا شفت الكم الهائل نتاع الشاحنات نتاع القوات المساعدة والجيش الملكي والدرك الملكي، داكشي واحد الاسطول، اقسم بالله الا كنقول واش المغرب عنده هذا الاسطول نتاع هاد الشاحنات، واحد النوع نتاع الشاحنات داكشي اللي كنشوفو في الافلام الامريكية، والله شهيد راه هادشي شفتوه، شاحنات مملوءة بالمواد الغذائية، بالاغطيه. عاد زيد الهليكوبتر اللي كتطلع، عاد زيد المروحيات اللي كيطلعوا، عاد زيد عاد زيد عاد زيد عاد زيد عاد زيد. هاد الناس دايرين واحد المجهود، مجهود جبار ومجهود كبير، وهذا الشيء تحت الرعاية نتاع سيدنا، ماشي فلان القايد ولا الباشا ولا العامل ولا الوالي، لا خويا، راه سيدنا اللي وقف شخصيا على هذا الشيء هذا، لانه سيدنا هادو الرعاية ديالو، هادو راه المواطنين ديالو اللي كيحبوه وكيموتوا عليه. باش تنوض يا اختي ولا تنوض اخويا، واللي عنده شي حزازات مع شي قايد ولا شي باشا ولا لا علاش ما دار لياش القايد، لا علاش ما فعل ليا الباشا، لا علاش ما دار ليا العامل. الله يا خويا، واش هادي وقت هاد الظرفية نتاع هاد ال critiques، هاد الانتقادات؟ راه هاد الوقيته باش نديرو يد في اليد ونوقفوا مجندين من ورا سيدنا ونديرو مجهودات حتى حنايا. كيف شفنا تبارك الله الشباب كان تبارك الله، الله الا داكشي اللي يثلج الصدر وحق لا اله الا الله. شباب تبارك الله مشاو كيجريو وتقداو من les supermarchés، مشاو عند مالي الهريات، مشاو للوزينات تاع الغطيان، كل واحد تبارك الله فين وفقو الله فين يمشي، ودار مجهود جبار وتقدى السلعة ومشاو وفرح هذوك العائلات. والله هذوك العائلات اللي فاش مشينا عندهم الا كاين كنسيناهم هذوك الاحزان، التواجد ديالنا في المنطقة اقسم بالله الجليل الا نساهم هذيك الفاجعة. كيقول لك التواجد ديالكم ديالنا راه خفف عنا نسبيا الالم نتاع الحدث اللي وقع. وعلاش بينا نوضو حنا دابا ولا تنوض هاد السيدة، لا سيدنا ما دارتش الدولة، ما دار هذا ما دار هذا، ايه وقيلا ما شتيش، ما عندكش دراية، ولكن ما خاب من استشار. سولي عاد خرجي قولي وهذا وهذا و critiquer وانتقدي وفعلي وتركي. لا حنا الحمد لله انا شفت من نهار السبت، شفت الكم الهائل نتاع الاسطول نتاع الشاحنات اللي طلعوا للجبل، وكان كيترأسهم الوالي، سيد الوالي ديال الجهة كان على راس هذيك القافلة، ومشى طلع للمنطقة هو العامل تاع الاقليم والمسؤولين الكبار سواء الدرك، قوات المساعده، الوقاية المدنيه، كل شيء، والجيش، كل شيء طلع لهذيك المنطقة وكيوزعوا كيقدموا يد المساعدة لحد الساعة هذه. شحال؟ 10:15. لحد الساعة راه باقي المساعدات، ورجال الانقاذ راه كيتوافدوا على المنطقه، وكذلك مشكورين الدول اللي قدموا يد المساعدة للمغرب وكيعاونوا رجال الانقاذ باش يجبدوا هذوك الجثث اللي مازال تحت التراب. لهذا اللي ما عندوش دراية بشي حاجة ما يخرج ويتكلم فيها ويضحك فينا العديان. اللي ما عندوش دراية وما عنده علم بالوقائع لا داعي انه يتكلم ولا يهضر في هذا الشيء هذا. انا راه شفتو درت جوج فيديوهات نقول داكشي اللي واقع في المنطقة الجبل وفي المدينة وحبست، لانه ماشي الظرفية باش ما يجي يقول لك هذا راه ركب على الموجه ودار على الموجه. انا حتى دوك البركة اللي وزعنا ما صورتهاش، ما بغيتش نصورها. انا هذا رايي ديالي والراي يحترم، كل واحد الراي ديالو، كل واحد كنقبلوا الفكرة ديالو، ما بغيتش نصور. لهذا ما يجيش شي واحد ما عرفش شي حاجة ويتكلم فيها، لانه ما غاديش نقبلوها، وبالخصوص تبخس العمل الكبير والعمل الجبار اللي كتقوم به الدولة. انا ما كنتملق لشي واحد، ما كندير القبة لشي واحد، كنقولوا الحقيقة اللي كاينه كاينه، اللي ما كايناش ما كايناش. الدولة قايمة بالواجب ديالها، سيدنا قايم بالواجب ديالو، خصنا نكونوا مجندين من وراه وما نخليوش الفرصة للاعداء انهم يضحكوا فينا ويتشفوا فينا. لهذا الاخوان كنشكركم مجددا، كنجددوا التعازي ديالنا للاسر نتاع الضحايا، كنشكروا جميع السلطات سواء الوقاية المدنية، درك ملكي، القوات المساعدة، امن وطني، الجيش ملكي، الجميع جميع السلطات كنشكروهم وكنوهوا بالمجهودات الجبارة اللي كيقوموا بها من اجل مد يد المساعدة للضحايا نتاع الزلزال اللي ضرب لنا البلاد ديالنا. الله يجعلها اخر الاحزان. وشكرا لكم الاخوان والسلام عليكم.